الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. سبحان الله. أسوة حسنة بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول أسوة حسنة لمن كان يرجو الله
الله
إن الله كان غفورا إن الله كان غفورا رحيما إن الله كان
بسم الله الرحمن الرحيم والشمس والشمس وضحاها والقمر إذا
الحمد لله
بسم الله الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اهدنا الصراط